السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم ان شاء الله نهضر لكم على واحد المكمل اللي هو مكمل مهم في الدايت ان، اللي هو مكمل الميكوفيتا. ومن لا يعرفون الميكوفيتا اللي هي المومو او الروح ديال الفطر الريشي. الميكوفيتا مكمل رائع جدا. وما نساوش هاد اللي راه كاينين مكملات اخرى اللي هي هذه. الله المكملات ما شاء الله. المهم اللي ما شافش الفيديوهات اللي قبل، راه عندي جوج فيديوهات. واحد هضرت فيه على الكورديسيبس مع بودره اللؤلؤ، الفيديو الاخر هضرت فيه على البوتونزي، هضرت على هذا المكمل ديال البوتونزي وهذا الهونغتي. يعني كاين جوج فيديوهات في القناه هضرت على جوج المكملات. ما نساش نذكر لكم المكملات الاخرين. كاين الفطر شيتاكي اللي هو غني بفيتامين دي. كاين هذا ديال هذا لقاح النحل. كاين مورينزي وكاين نيوترزي. نهضروا اليوم ان شاء الله على فطر الفطر الريشي او الميكوفيتا. الميكوفيتا حنا كاع نهضروا على الميكوفيتا كاع اللي هي الروح ديال الفطر الريشي. كما قلت لكم، المهم تنتمنى ان شاء الله بعدا تستافدوا مزيان من هاد الفيديوهات. وكما قلت لكم راه الفوائد ديالها، فوائد هاد الميكوفيتا راه واعره بزاف، من حيث انه هي واحد المساله خاصنا نفرقوا فيها، هي انه هاد المكملات سواء الميكوفيتا او الريشي او سبيرولينا او عرق الاسد او حتى الكورديسيبس وغيرها من المكملات، هي ليست علاجيه او ادويه الامراض بعينها، ولكنها هي اغذيه طبيعيه عاليه الجوده. كتنظف الجسم من السموم وكتعيد التوازن ديالو، وكترمم خلايا الجسم وكتغذيها وكترفع المناعه ديال الجسم، وكيعود وتيولي يرجع الجسم الى طبيعته وكيتشافى من الامراض ذاتيا. هذا هو الهدف من هذه المكملات. يعني ما نحاولوش نخلطوا بانه ادويه. نذكروا الفوائد دابا ديالها. اشنا هما الفوائد ديال الميكوفيتا اللي هي المومو ديال الفطر الريشي؟ فهي كتخلص الجسم من السموم، كتعزز المناعه ديال الجسم، كتنشط الدوره الدمويه. كذلك علاش كتنشط الدوره الدمويه؟ لانه عندها القدره على حمل تزيد قدره الكريات الحمراء على حمل الاكسجين، لان اصلا هذا الفطر الريشي ملي كيتجنى راه كيتجنى بطريقتين. الطريقه الاولى هو انه ملي تيكون عنده اسبوع كيجنيوه ملي باقي صغير عنده اسبوع. هذاك الفطر الريشي ملي تكون عنده اسبوع ديك وقت تيكون باقي طري. شحال تيكون ديك وقت ملي تيكون باقي طري تيكون غني بالاكسجين. عاوتاني كيكون الجنين تاني من بعد ملي كيولي بالغ، يعني ملي تكون عنده ديك شهرين، ديك الوقيته تيولي غني بمواد كثيره اللي كتنفع في ازاله السموم من الجسم، رفع المناعه، اعاده تنشيط الجسم من جديد. فكما قلت لكم يعني راه كيكون يعني مجموع فيها حنا دابا هاد الميكوفيتا حيت فيها الفطر الريشي بصفه عامه فيه 3 انواع. كاين الفطر الريشي اللي كيكون عباره عن بودر، وكاين الفطر الريشي اللي تيكون كبسولات، وكاين الفطر الريشي اللي كيكون جامعينه في هذا الميكوفيتا. وهذا الميكوفيتا بحال قلتي غنيه بزاف داك الفطر الريشي ملي تيكون باقي صغير، يعني المومو ديال الفطر الريشي. وهذه كتكون سريعه الامتصاص. كما قلت لكم وكيكون مجموع فيها الار جي والجي ال. سافو دير شنو هو الار جي والجي ال؟ الار جي هو ملي تيكون باقي صغير، والجي ال ملي تيكون كبير. يعني كيجمعوا التخليطه بواحد النسب مئويه متوازنه وكيجمعوا وكيديروها في هذا الميكوفيتا. كما قلت لكم اشنا الدور ديال هذا الميكوفيتا او هذا الفطر الريشي اللي كاين في هذا الميكوفيتا هو تخليص الجسم من السموم، تعزيز المناعه في الجسم ديالنا، كينشط الدوره الدمويه، وكيزيد قدره كريات الدم على حمل الاكسجين، كتجدد الخلايا ديال الجسم بشكل عام، كتوازن وظائف اعضاء الجسم. وعلاش؟ لانها كتخلصوا من الكثير من المشاكل الصحيه، مضاده للاكسده،
وغيرها من الفوائد الكثيره والعظيمه اللي كتجعل هذا الفطر من الضروري التناول ديالو يوميا للصحيح والمريض على حد سواء. دابا نذكروا الاستخدامات. وقبل ما نكمل الفيديو ما تنساوناش من لي لايك ولي بارطاج وشي تعاليق زوينين ان شاء الله باش نستمروا دائما في البحث. المهم طريقه الاستخدام. يمكن تستخدموا كما بغيتي، يا اما تشربوا مع الماء يا اما تشربوا على معده فارغه. المهم هو كنا اصلا تنشربوا حنايا مع بحال دابا ملي فوا كتصلي الفجر كدير واحد على حسب، يعني كتبدا لا دوز بشويه يعني كتبدا بشويه باش يلا الجسم كيولي، لان اصلا ملي كدير شي حاجه جديده على الجسم يعني خاصك تبدا معاها بشويه. يعني كتشدوا على الصباح كدير واحد معلقه صغيره في واحد الكاس ديال الماء دافي كتشربوا كتصوم عليه. بحال ملي كينوض الواحد الفجر كينوض يتوضا يصلي، من بعد ديك الوقت يشرب واحد يشرب هذاك الكاس ديالو دافي، وديك الوقت يصلي ويرجع ينعس، ولا اللي ما كينعس كيكمل النشاط ديالو. ديك الوقيته عاد من بعد يفطر. يمكن تستخدموه مع السلطه، يمكن ديروه مع العصائر، يمكن تستخدموه مع القهوه المشروبات الساخنه. وكما وشنو الفرق بينه وبين الفطر الريشي؟ المسحوق ديال الفطر الريشي والمسحوق ديال الميكوفيتا. المسحوق ديال الفطر الريشي هو خليط ما كما قلت لكم ما بين الجي ال و ار جي بنسبه 50% تقريبا كل نوع، يعني كل نوع تكون 50% من ديال ار جي و50% من الجي ال، يعني الجنين وملي كيولي بالغ. اما مسحوق الميكوفيتا فهو كيحتوي على واحد الماده اللي سميتها الميسيليوم ب 7.2 غرام. ولكن الفطر الريشي كيحتوي على 4.8. هذا باش يكون تنقولوا حنايا بان الميكوفيتا هي المومو ديال الفطر الريشي، لان كتزاد واحد الماده اللي سميتها الميسيليوم. لهذا فهي كتكون اقوى من الفطر الريشي في الزياده ديال المناعه ديال الجسم ومحاربه الامراض خصوصا المستعصيه منها. كذلك الفرق بينها هاد الميكوفيتا بينها وبين الفطر الريشي هي اكثر نعومه من الفطر الريشي وسريعه الذوبان والامتصاص في الجسم. هذا هو من واخا راه غير تعريف بسيط. كنتمنى نكون وصلت لكم المعلومه والى اللقاء في فيديو اخر. وان شاء الله راه غتلقاو على الفيديوهات، تلقاو الفيديوهات الاخرين اللي كيهضروا على هذه المكملات. ما تنساوناش من الاشتراكات ديالكم، وكنشكر المشتركين القدام وكذلك جداد، ومرحبا بالناس جداد، وكنتمنى نكونوا فدناكم ولو بالقدر البسيط. المهم اللي محتاج شي مكملات لي شي حاجه راه غنخليكم رقم الهاتف اعلى الشاشه. والى اللقاء فيديو اخر.